السلام عليكم، لاباس؟ كي درتو؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير والاحوال طيبة ان شاء الله يا ربي. معكم روتين ناجيه في الباديه. اليوم ان شاء الله متتبعين لازم ندير معكم واحد البريوش في المقله كيطلع غزال تبارك الله. كنتمنى يا ربي يعجبكم ويعجب وليداتكم، تصوبوا ان شاء الله وليداتكم. تابعوا معايا متتبعين، هانتوما مقادير. هنا كنصور غير بوحدي المتتبعين العزاز. عندي كاس ديال الماء وحكيت ليمونه، حيت الليمون كيجي غزال في البريوش. هنا عندي بيضة، خميره معجونه، ما عنديش حبيبات. فاني، عندي هنايا الحلاوة على حسب الوليدات ديالكم، الحلاوة اللي بغيتو. انا درت غير نص ربع. انا ندير الخميره مع البيض. هنا ندير كاس الحليب عامر، الحليب قريب خصو شوية ويعمر. هانتوما مستبدلين وربيع ديال الزيت، هانتوما مستبدلين. مع غادي نحيد غادي ندير بيضة. خليكم معنا ما تمشيو فين تنعجن العجينة. وهنايا متتبعين هنا درت معلقه تقريبا ونص ديال الزبدة، غنحاول ندخلها فيها. انا حاضره المطبخ نحط ماشي قاصحة، نديروها مطلوقه باش وهكايا. بعد ما دخلتها غادي نخليها تخمر شوية، ندير لها هكا هاد السلوفان باش تخمر. هي تخمر انا معكم كما شفتوا متتبعين. نتوما يا متتبعين خامره وريحة الليمون. خليكم معانا. وهنا المتتبعين كنقطع بهاد القطاعه بعد ما هانتوما ما رقدتها، ما قلتهاش مزيان وما رقدتها مزيان. هانتوما. وحنا غنديرها بشي خليكم معنا تتخمر. كما شفتوا المتتبعين هانتوما درت ديك القليان. هذا لوز مطحون ما محمرش ودرت له هكا باش نحمره. كنت طحنته وخليته عندي. دابا احتاجيت ندير شوية ندردرو عليهم تزيين. ايوا ندير له هكا شوية، نقليه شوية برك عليه. خليكم معايا كنصور بوحدي. كما شفتوا متتبعين العزاز هانتوما مع قهيوه. هذه هي الشكل النهائي ديال هذا البريوش. هانتوما غادي ندير لكم نقطع لكم. نقطع لكم وحيده. نتوما كي جاتي المتتبعين العزاز ومع قهوة ما نقول لكمش لا يخطيكم عليا. شكرا لكم، كنتمنى يا ربي يعجبكم هذا الفيديو. ومع وقت المدرسة بالوليدات ان شاء الله، ولاش لا حتى الناس الكبار العزاز الغاليين. شكرا لكم على الكومنتات الزوينين ولا يخطيكم عليا.